Hola mis amores, espero todo esté bien. انا الحمد لله كيما العادة. نضت مع الصباح، غسلت وجهي بصابون مارسي. Bon، هذاك الصابون اللي وريته لكم تاع فينوس، كي نجربو نقول لكم انا مليح. من بعد رحت باش نستقهوى وقلت en même temps ندير الشوفان في الياغوت كيما العادة، والقهوة ديالي ما نسمحش فيها. من بعد رحت وجدت روحي، بلا ما ننسى ال brume تاعي تاع Guerlain. من بعد رحت عمرت l'essence قبل وهبطت للشراقه، جبت stickers اللي نديرهم في القرعة تاع les brumes parce que خصوني في la pompe à essence تاع الشراقه. انت ديري وحدك كلش. راح ناكلو ايس كريم. هيا. Alors رحت مع اختي فيفي كينا ايس كريم. Comme par hasard انا خيرت ال rose وهي خيرت les verts برك، وشريت شوية فايس des sous-vêtements. Bon، وانا كنت طالعه للدار رحت direct دوشت. لي سقساوني على بيونكس شامبوان منين شريتو، من عند la pharmacie. من بعد مور ما كملت la douche قلت نروح ناكل كاش حاجة. Voilà.